ملاعب كأس إفريقيا المغرب 2025. الملعب الأول ملعب مولاي عبد الله بالرباط، سعته 68,700 متفرج. سيحتضن المباراة الافتتاحية بين المغرب وجزر القمر، وجميع مباريات المنتخب المغربي في الدور الأول، مباراة في ثمن النهائي، ومباراة في ربع النهائي، ومباراة في نصف النهائي والنهائي. الملعب الثاني ملعب محمد الخامس الدار البيضاء، سعته 67,000 متفرج. سيحتضن 3 مباريات من المجموعة الأولى، و3 مباريات من المجموعة الخامسة، ومباراة في ثمن النهائي، ومباراة تحديد المركز الثالث. الملعب الثالث ملعب مراكش الكبير، سعته 45,000 متفرج. سيحتضن 3 مباريات عن المجموعة الثانية، و3 مباريات عن المجموعة السادسة، ومباراة عن ثمن النهائي، ومباراة عن ربع النهائي. الملعب الرابع ملعب طنجة الكبير، سعته 80,000 متفرج. سيحتضن 3 مباريات عن المجموعة الرابعة، ومباراة عن ثمن النهائي، ومباراة عن ربع النهائي، ومباراة عن نصف النهائي. الملعب الخامس ملعب أدرار بأكادير، سعته 45,000 متفرج. سيحتضن 3 مباريات عن المجموعة الثانية، و3 مباريات عن المجموعة السادسة، ومباراة عن ثمن النهائي، ومباراة عن ربع النهائي. الملعب السادس ملعب فاس، سعته 35,000 متفرج. سيحتضن 3 مباريات عن المجموعة الثالثة، ومباراة عن ثمن النهائي. الملعب السابع ملعب مولاي الحسن بالرباط، سيحتضن 3 مباريات عن المجموعة الخامسة. الملعب الثامن ملعب البريد بالرباط، سعته 18,000 متفرج. سيحتضن مباراة واحدة عن المجموعة الثالثة، ومباراتان عن المجموعة الرابعة. الملعب التاسع ملعب الأولمبي بالرباط، سعته 21,000 متفرج. سيحتضن مباراتان عن المجموعة الثالثة، ومباراة واحدة عن المجموعة الرابعة.